أيوب رئيس من الرياس اللي مصدر الرزق ديالهم من البحر، واللي دوزو أيوب في البحر كشر من اللي دوزو في البر، وكان كيمارس رياضة ركوب الأمواج، والدراري القدامى راه غاديين يعرفوه. اختاريناه باش يكون ضيف الحلقة ويعيشنا كيفاه البحار، ومصدر الرزق ديالو الإخوان هو البحر، وغادي نديرو معاه حلقة كيفاش كيعيش وكيفاش كيصيد وحتى كيفاش تعلم يصيد. البديه ديالو كيفاش كان كيصيد وكيفاش كان عايش، وراه دوز غربه تبارك الله. غندير لكم عرس عليكم هادشي ملي كان عنده 11 عام وتفرجوا ان شاء الله.